السؤال الكبير لليوم، هل اشتري ولا استنى؟ هل اشتري بيتكوين، هل اشتري عملة رقمية اليوم ولا استنى؟ هذا هو سؤال المليون، السؤال اللي كتير ناس عم بيسألوني اياه، وحابب اليوم اوضح لكم وجهة نظري لهذا الامر. وقبل ما اكمل هذا الموضوع ما تنساش تدعمني بلايك، هذا الشيء رح يساعدني كتير. وما تنساش تيجي تشترك بالقناة تحت. بالوقت الحالي اذا بتابع الاحصائيات اكثر من نصف المشاهدين ما اشتركوش بهالقناة، فشو عم تستنوا؟ تعالوا اشتركوا. وبدي ابلش اليوم مع رسم بياني من شركة سنتيمنت. سنتيمنت هي واحدة من الشركات مشابهة لجلاس نود اللي بتدرس المعلومات الموجودة اون تشين، يعني اون تشين داتا. انت بتعرف انه عدد البيتكوين الوقت الحالي على منصات الوساطة انخفض انخفاض كبير جدا. يعني الارقام اللي عم نحكي عنها اليوم تقارن مع قبل 2 و3 سنين، يعني لما البيتكوين ما كانش بنفس الشعبية زي اليوم. فشو معنى هذا الامر بالنسبة لنا كمستثمرين؟ هذا معناه انه المتداولين والمستثمرين عم بيحافظوا على البيتكوين، عم بيحافظوا على العملة الرقمية اللي معهن. ومش بس هيك، نسبة العملات المستقرة على منصات الوساطة كل ما لها عم بتزيد. يعني المتداولين او المستثمرين بجهزوا حالهم يفوتوا يشتروا اكتر واكتر، يعززوا اكتر واكتر عملات رقمية. هذا الامر كبير جدا. هذا بيفرجيك الفرق بين الصورة اللي عم بيجربوا يبيعونا اياها كل الجرايد والصفحات والاعلانات هاي اللي بيقول لك خلص ايه موجودين بمنطقة الخطر، مع امر الواقع اللي هو الناس مش هالقد عم بيبيعوا على قد ما احنا عم نفكر. وكمان شوي راح افرجيك بالضبط مين عم بيبيع بالوقت الحالي ومين عم بيشتري بالوقت الحالي. كمان قبل يومين حكينا عن كيف عم نوصل لوضع انه الناس كل ما عم بتوزعوا اكثر واكثر نواحي العملات الرقميه الموجوده بالسوق. هذا الامر حلو جدا وممكن ياخذنا نواحي مستقبل مستقر اكثر بكتير بالعملات الرقميه. مع انه اليوم انا عم بنتظر خبريه التصويت بامريكا على قوانين الاساس، خصوصا مع تعريف البروكر. على فكره التصويت بعد ما صارش بلحظه التصوير، على الأغلب راح أعمل فيديو بكرة أو بعد بكرة اللي راح أحكي عن نتائج هذا الأمر. مع إني عم بنتظر لحظة التصويت وممكن نشوف تقلبات بالسوق وقتها. مع هيك أنا متفائل بهذا الأمر، لأنه لأول مرة راح يذكروا العملات الرقمية بقوانين أساسية. هذا الأمر كبير جدا بالنسبة لكتير مؤسسات، وعشان هيك في ضغط أكتر وأكتر على ال SEC يمنح إمكانية يعملوا ETF، صندوق استثمار متداول بالبيتكوين. مع انه حاليا الحكي اكتر على ETF اللي هو مدعوم بالعقود الاجله بالبيتكوين، يعني بالفيوتشرز بالبيتكوين. بس برضو هذا امر حلو المستثمرين بالاسواق التقليديه، فرح يتعرفوا، رح يسالوا حالهم شو مين هو البيتكوين، شو هو هذا البيتكوين. فاكتر واكتر رح نشوف هناك كمان رغبه بهاي العمله. انا بالنسبه لي انا بامنش بالعقود الاجله، بحبش العقود الاجله وما بدولش بالعقود الاجله. الفيوتشرز هي زيها زي اي تحذير او رهان، يعني اللي انت بتعمله. يعني انت مش عارف شو راح يصير، انت بتروح بتراهن هل سعر البيتكوين راح يطلع ولا راح ينزل. لا، فيش فيه استثمار، فيش فيه شريان العملة، فيش فيه تفكير بأساسيات العملة. عشان هيك أنا بحبش الفكرة. بس مع هيك هذا بقولش إنه هاي الخبرية مش منيحة، لا، هاي راح تكون أول خطوة نواحي الأمر الجيد. بجانب هذه الخبرية أمر كتير حلو اللي قريته اليوم حابب أشاركه فيه، هو كيف فيزا بوقت الحالي عم بيشتغلوا يبنوا شبكة لشبكات البلوكشينات الموجودة، البلوكشينات المختلفة. يعني راح تكون شوي مشابهة لتشين لينك أو كيف حتى كاردانو بتشتغل، تعطي إمكانية تربط بين بلوكشينات مختلفة بمحل واحد. لسه الفكرة بفيزا انها تمنح امكانية مثلا قاعدين انتوا واصحابك على طاولة على اكل، رايحين على مطعم، تعطيك امكانية تروح تقسم الفاتورة بالاخر بيناتكم، وكل واحد يدفع بالعملة اللي بده اياها. فواحد بيدفع بالبيتكوين، واحد بيدفع بالايثيريوم، واحد بيدفع بالكاردانو. يعني بين بلوكشينات مختلفة اي عملة بدك اياها راح تقدر تدفع من محل واحد. وهي الفكرة اللي عم بيجربوا يبنوها الفيزا. واحنا بنعرف فيزا شركة عملاقة، شركة اللي موجودة هناك يعني براس الرمح بمجال الدفع، هي ومؤسر كارد وباي بال كلها مع بعض هناك موجودين بالواجهة بهاي الأمور. وإنه نشوف تطوير بهذا المجال من شركة فيزا راح يكون أمر كبير جدا وتشجيع كبير للبلوكشينات. هسه طيب ممكن تسألني ولي طيب الأخبار حلوة كتير بس مع هيك وين الأسعار؟ الأسعار مش عم تطلع، شو أساوي؟ هل أشتري هسه ولا أستنى؟ شو هو السبب للأسعار مش عم تطلع؟ أنا جربت أشرح من وجهات نظر مختلفة ليه الأسعار ممكن مش عم تطلع. حكيت بالمرة السابقة إنه تأثير البيتكوين نفسه، المصاري عم تتوزع نواحي العملات الأخرى، فالسيولة مش قد كبيرة زي زمان. بس مع هيك في كمان أسباب أخرى ليه الأسعار مش عم ترتفع وليه ممكن نشوف تقلبات، هاي تقلبات
نقول قصيرة المدى، بس مع هيك بتأثر على السعر. في سبب ليه بنشوف هبوط بالسعر بأول خبرية اللي بتطلع، في سبب من وراء هذا الأمر، وهي الأيدي الجديدة بهذا المجال. بدنا أو ما بدناش، معظم الناس الموجودين حاليا بمنصة الوساطة هن، وخصوصا بالعملات الرقمية يعني عم بحكي، هن الناس اللي معهن أيدي جديدة، يعني مش متعودين على هذا السوق. ناس اللي فاتوا قبل شهرين ثلاثة لما سمعوا كيف البيتكوين وصل ل$60,000، فاتوا وقت نقول بدهم يركبوا الموجة، بس ما حسوا الموجة بلشت تنكسر وبلش تنزل. فإني ناس قاعدين بخسارة، فيش عندهم قناعة كبيرة جدا بالعملات الرقمية، جايين بس على الربح السريع. فهاي اللحظة اللي احنا موجودين فيها هي بمثابة امتحان لأيدي الناس، لأيدي الناس اللي جدد الموجودين بالسوق. انت ليه فتت على هذا السوق؟ هل انت مقتنع بالعملة الرقمية؟ هل انت مقتنع بهذا المشروع؟ شو هي الأسباب اللي انت فتت على هذا الاستثمار؟ وعشان هيك الأيدي بترج، لما تيجي خبرية سلبية بيطلعوا بسرعة من السوق، بيبدوا لهبوط. على أول خبرية إيجابية بيجوا بيشتروا عشان يربحوا شوي، وبنشوف ارتفاع بالسوق. هاي الايدي الجديده عم بتبيع مصاري اللي معها، عم بتبيع البيتكوين معها والعملات الرقميه اللي معها للحيتان. اذا بتطلع على الحيتان اللي معهن من 1000 بيتكوين لفوق لطالع، عددهن كل ماله عم بيكبر. اخطر واخطر حيتان اللي معهن يعني الاف البيتكوينات اللي معهن كل مالهن عم بيشتروا. ومنين فكرك عم بيشتروا البيتكوين بالاخر رقمه عدده يعني محدود، طبعا في تعدين بعده بوقت الحالي، بس مع هيك إن عم بيشتروا من الأيدي الجديدة، من الناس اللي بتخاف. فعشان هيك إذا بتطلع بالوقت الحالي في ارتفاع لعدد البيتكوينات الموجودات عند الحيتان، وفي ارتفاع لعدد المحفظات الرقمية اللي فيها فوق 1000 بيتكوين بقلبها. يعني الحيتان كل ما عم بتزيد على حساب الأيدي الجديدة الموجودة بالسوق. وبالنسبة لإلي إذا بدي أطلع على سعر اليوم وعلى الأوضاع الموجودة فيها البيتكوين، طبعا إحنا حاليا موجودين بملتقى اللي هو بعتبره ملتقى حاسم. بدنا نشوف شو راح يصير بأمريكا مع التغيير هذا الجديد بالقوانين، وين راح يتطبق، كيف راح يكون، شو تأثيره راح يكون على الناس الموجودين هناك. لأنه بدنا ولا بدناش، أمريكا هي الاقتصاد الأكبر بالعالم، وعدد كبير من الشياب العميقة موجود بأمريكا. فعشان هيك بدنا نشوف شو تأثير هذا الأمر علينا إحنا الموجودين برية أمريكا. وأنا عم بتابع هذا الأمر، بس هذا ما بقولش إنه للمستقبل اللي هذا نقول الأطول هذا الأمر رح يكون خلص دمار. لا بالعكس، إحنا عم نحكي على اعتراف من الحكومة بالعملة الرقمية، وبتشوف أخطر وأخطر مؤسسات. عشان هيك حتى في بعض الإحصائيات اللي بتفرجي فوق 60% من المؤسسات اللي موجودة بأمريكا بدها تشتري وبدها تفوت على العملات الرقمية. يعني احنا عم ننتظر لسيولة كبيرة جدا تيجي وتنضخ نواحي العملات الرقمية والمشاريع المختلفة الموجودة هناك. وعلى قضية الصين وعلى المنع بالصين للعملة الرقمية والخوف اللي بيجي من وراء هذا الأمر، طبعا كل ما تمنع الصين أخطر العملة الرقمية كل ما هو الخوف عم بيقل. فهيك للرفاهية هات فريقكم من وين تبلشت الصين وهي تمنع بالبيتكوين وتمنع بالعملات الرقمية ولوين وصلت. هذا الأمر بلش بسنة 2009 بعد 6 أشهر من ما أعلنوا عن البيتكوين. وقتها الصين طلعت وقالت إحنا رح نمنع العملات الرقمية وقتها، لأنها بدهاش تعطي إمكانية للناس للعملات الرقمية اللي معهن اللي بيربحوها من اللعب يحولوها لمصاري تقليدية لفيات. يعني اتقدم الوقت هيك لسنة 2013، وقتها البيتكوين وصل ل $900، وطلع البنك الجمهوري بالصين وقال احنا المصارف بدها تمنع التعامل مع اي معامله اللي لها علاقه بالبيتكوين مثلا. وبال 2017 حكوا عن كيف الحكومه الصينيه عم تجرب تضرب منصات الوساطه الصينيه. وبال 2021 بشهر 5 لما طلعت الصين ضد مزارع تعدين الكريبتو، وقتها شفنا الهبوط الكبير جدا اللي من سعر $24,000 لسعر $29,000. وإسا كمان مرة طلعت الصين وقالت إحنا خلص بدنا نمنع، أكيد بدنا نمنع البيتكوين. يعني فشايفين وين هاي الدولة رايحة، قد بدها ترجع وتكرر عن نفس الأمر كمان وكمان اللي ضلها تمنع البيتكوين. بدك تمنعيها امنعيها وخلص، خلصينا منك. وبنختم هذا الموضوع مع تلخيص جوابي لسؤال هل أشتري العملة الرقمية ولا لا. جوابي لك هيك: هل أنت مقتنع بالعملة الرقمية؟ هل أنت مقتنع بفكرة وجود العملات الرقمية وبأهميتها بحياتنا؟ إذا أنت مقتنع فأنت موجود هنا للمدى البعيد. فأي لحظة اليوم اللي أنت بتفوت فيها على السوق هاي فرصة مربحة بالنسبة لك. إذا أنت جديد ومش عارف شو راح يصير وخايف،
انتظر كم من يوم قبل ما نشوف شو رح يصير بأمريكا، وبعدين خذ قرارك عشان نقيم على جانب متغير كبير جدا اللي ممكن يأثر على سعر العملة الرقمية بالمدى القصير. وهذا هو رأيي الشخصي، وهي هي المعلومات اللي أنا أعطيتك إياها لأنك أنت متابعني وأنت بتتابع القناة. فشو عم تستنى؟ كمان مرة تعال واشترك بالقناة عن طريق السبسكرايب تحت. إذا عجبك وفادك هذا الموضوع أعطيني لايك وما تنساش سبسكرايب، وبنتظركم بالأيامات القادمة علينا إن شاء الله مع فيديوهات جديدة ومع مواضيع جديدة. وشكرا كثير على وقتك، ومع السلامة.